الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أما بعد، قال الله تعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم. رئيس الحفلة المؤقر والحاضرون الكرام، قد طلوت أمامكم آية من القرآن الكريم، وأريد اليوم في هذه الحفلة النورانية أن ألقي عليها زوءا. أيها الحاضرون الأجلة، لا يخفى على من له أدنى إيمان بالتاريخ أن الأنبياء الذين بعثوا في هذه الدنيا والرسل الذين أرسلوا إلى هذا العالم قد دعوا قومهم وأمتهم إلى التوحيد الخالص النقي الذي لا يشركه شيء من الشرك، وأعلنوا أمام الناس أن الله هو الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يكن له كفوا أحد، وأنه هو الخالق هذا الكون وما فيه من الأشياء، وأنه جعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. معلوم أيها الإخوان أن الله سبحانه وتعالى لم يبعث رسوله محمدا العربي صلى الله عليه وسلم إلى هذه الدنيا إلا بدعوة، فنادى في الناس وقطع بين أظهرهم بالتوحيد مجلجلا ومدويا، فقال: يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. صلى كثير من الناس على دعوته وأقروا بالوحدانية لله، لأن التوحيد هو رأس الطاعات. أختم كلماتي هذه